السلام عليكم. تشوفوا بولون هذا صامت ما حبش يتحل، كيما درنا له طافيله بلاش بكياشوك والو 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 ما حبش يتحل. Bon نبيرسيوه منا يتقسم على زوج، لازم تبيرسيه شوية précision باش ما تقيسش هذا l'axe تاع الروده تاع ال pont. بيرسيه الطرف يعقب للهيك ومن بعد حلو يتحل. Déjà كي تبيرسيه يتقسم على زوج، يتحل نص هذا ونص هذا. تحب تزيد تبيرسيه من تحت percer، sinon واش نقولك، sinon percer غير من يتحل تديسيريه هكا. دوك نديسيريه نوريكم. هاوليك ما حبش يتنحى على بالك، كون ما درتلوش هكا، كون ما درتلوش هكذا والله ما يتنحاها. لو درتلو سيت معاه كلش. المهم فكرة تستعملوها، on sait jamais تحصلوا ولا on sait jamais تحصلوا ولا ها تقدروا تفيدوا رواحكم بها. بيرسيو منا، بيرسيو منا، تقبوا منا، تقبوا منا، ها يزغد. دوك نحيوه كلي درسه. En plus filetage ما ضريناهش ما قصناش، même اذا تقاس شوية filetage يتقاس، ما peut-être زعما ماشي ما يتقاسش ولا الله غالب. شنو تسقموه، يكون واحد عنده filière ولا تكون عندك واسمو هذاك تاع ال tour، filière ولا ال filon هذاك تاع ال tour يفيد. هيا هكذا، السلام عليكم.